كامل البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه جديده اللي هي السوفلي. شكون فينا ما يبغيش السوفلي؟ كاع نبغوه وكاع دارنا يبغوه. هاد الوصفه شغل اقتصاديه ولا بات تاعها تجي خفيفه بزاف. دونك تبعوا معايا المقادير. عندنا 3 كيلات تاع فرينه، عندنا فنجال نتاع زيت، عندنا مغرف كبيره تاع سكر، مغرف كبيره تاع خميره، ومغرف صغيره تاع ملح. نبداو على بركه الله، وعفوا ونلموها بالحليب يكون دافئ. نبداو على بركه الله. انا فرغت 3 كيسان تاع الفرينه، دركا نضيفوهم الزيت. اول الفنجال تاع الفنجال تاع الزيت. هنا مع الزيت ندير الملح، ودركا نسيي ندخل الزيت في الفرينه كما دوك تشوفوا كيفاش ندخلها. بعد ما دخلت الزيت في الفرينه نضيف المكونات المتبقيه. نضيف المغرف تاع السكر مع الخميره، وندير شويه حليب نلم بها عجينه. ما تكتروش بزاف باسكو تجي ناشفه العجينه، خاصها تجي كي عجينه تاع الصابلي. فوالا درت انايا 4 كاس تاع حليب، ودوك نشوف فوالا شوفوا كيفاش دخل. نقامت لي في 4 كاس تاع زيت 4 كاس تاع حليب عفوا، يعني 4 كاس تاع حليب. شوفوا كيفاش تجي، خاصها تجي هكا ما طريه ما ناشفه كيما راكم تشوفوا. فوالا بعد ما وجدت لي لاباط تاعي نخليها ترتاح. انا في هذا الوقت نروح نوجد الحشو تاعي، نخليها ترتاح المده اللي نوجد فيها الحشو تاعي، يعني ما تحتاجش راحه بزاف. قد ما توجدي الحشو تاعك راح يخليها واحد النصف ساعه هكا، لا اكثر ولا اقل. الان نروح نشوفوا الحشو واش غادي نديرو فيه. اذا حباباتي ولينا مع الحشو. عندنا حبه بصل مقطعه بسيدي، عندنا طماطم تاني، وعندنا شويه تاع فيونداشي، ماشي بزاف شويه، راكم تشوفوا الكميه قليله. بهذه غادي نديروا الحشو. دونك تابعوا معايا طريقه التحضير. فوالا حطيت البصل بالنهار تاع الزيت، حطيت البصل تاعي غادي يتقلى، نخلوه يحمر كاع يحمر الجبال، ونولو من الزيت نكملوا الطريقه. فوالا بعد ما طابت النار البصله شوفوا كيفاش تولي هاد لا كولور، يعني تحمر مليح. طيب دركا نضيفوا لها الفيونداشي الكبته ونكملوا. ما تنساوش الملح ديروه في البصله يطيب معاها. كي ندير الفيونداشي تالك ندير لها الملح تاعها. درت الفيونداشي دركا نخلطها باش طيب الفيونداشي، وشويه ملح شويه فلفل اسود. بعد ما طابت لي الفيونداشي نزيد لها طماطم، يعني مكعبات صغيره تاع طماطم، ونزيد لها مغرف صغيره تاع طماطم المصبره وهكا نسموها، يعني طماطم تاع البونطو كيما نقولو حنا في العاميه. ونزيد لها شويه تاع الماء باش هذه تطيب، فهمتوا؟ ونقص للغاز ونخلي كلشي يطيب كيما هاديه. تبعوا معايا ودوك تشوفوا شويه. وقداه درت الطماطم تاع العلبه، يعني دركا نزيد لها شويه تاع الماء باش نكون قداه، يعني بهذا المقدور. نخلط كل شيء ونخليهم يطيبوا، نقص لهم نخلي كل شيء يطيب، الطماطم يطيب، كل شيء يطيب وشغل تتجمر. ودوك نوريكم في التالي كي تجي، دوك نوريكم، قعدوا معايا. فوالا بعد ما طابت يعني شوفوا كيفاش تجي. لازم نشفوها كامل، نشفوها كاع، يعني في غروفين نشفوها كاع. دركا عندي اضافه صغيره، اش غادي ندير؟ غادي نصنع قد 2 مغارف تاع بيشاميل باش يطلق هاني. يعني هنا غادي نستغنوا على الجبن، يعني ما فيهاش الجبن هذه، نعوضوا 2 مغارف تاع بيشاميل. دونك تبعوا معايا. الان بعد ما خدمت لاصوص بيشاميل شدت فيها كامل نعرفوها. بغيت نديرها لكم. كاين مغرفه كبيره تاع زبده، وشويه كيما هنايا ما خدمتش بزاف، درت كميه صغيره، يعني درت نصف مغرف تاع الزبده، يعني تاع الدهان كيما نقولوا حنا في الغرب الدهان. ودرنا نص مغرف تاني تاع فرينه، شويه تاع الحليب نخدمها عاقبه كيما راكم تشوفوا. ودركا نسيي ندخلها في الحشو نتاعنا، وابخي نكملوا الوصفه تاعنا مع بعض. فوالا بعد ما خلطت لاصوص بيشاميل ودخلتها في الحشو تاعنا، صدقوني تجي كميه كبيره بزاف وشغل تغرب منا، وتجي لذيذه بزاف. صدقوني تجي شابه بزاف شابه.
دونك دوكا نروحو نورق العجينه تاعي، نديرها دويرات صغار ونبداو نخدمو لي سوفلي تاعنا. فوالا وجدت لاباط تاعي ورقتها قطعتها دوائر. انا نبغي لي سوفلي شويه كبار، دونك كل واحد كيما يبغي، سي با نتوما كيفي ولا لا. دركا نبدا نحشي بالوحده، ندير قد مغرف كبيره في كل وحده، وابخي نبلعها بياض البيض يعني. ولا ما عندكش بياض البيض استعملي الماء في الاطراف وضغطي. دوك نوريكم كيفاش. فوالا انا حطيت مغرف كبيره تاع الحشو تاعي. دركا نجيب شويه بياض البيض، هذيك نستعملها نقطع بها العجين تاعي. سي بوغ سا راهي تشوفوا فيها راه فيها العجين. دونك درت فيها بياض البيض ونديرها هنا في الاطراف كاع ونبلعها. وتبغوا ديروا بالفرشيطه تضغطوا ثاني تجي شابه، كل واحد وعلى حسب ما يبغي. هاي السوفلي تاعي كيفاش جات. تجي الشكل تاعها رائع يعني. بياض البيض ساعدكم باش ما تنحلكمش، سي بوغ سا نقولكم ديروا بياض البيض ولا الماء. دركا نكمل الكميه الباقيه وندير لهم صفار البيض من الفوق باش تجينا محمره، ونعودوا ان شاء الله. فوالا بعد ما كملتهم كامل دركا ندخلهم الفوق. دهنتهم كاع بصفار البيض من الفوق، ودركا ندخلهم الفوق ونشعل لهم من تحت ومن الفوق. الا عندكم فوق يشعل غير من التحت وغير من الفوق شعلوا لهم من تحت يطيبوا، ابخي شعلوا لهم من الفوق يتحمروا. وان شاء الله ما يدوش وقت بزاف في الطياب، قابلوهم كيما باسكو ما يشدوش بزاف الوقت. لاباط هذه طيب خفيف. دونك نتلاقوا بعد ما يطيبوا ان شاء الله. شوفي تاوانا كيفاش جاو رائعين. شوفوا كيفاش جاو يعني اللون ذهبي رائع وجو خفيف. ممكن نقسم لكم حبه شوفوها من الداخل، صدقوني جو شابين بزاف. خليتهم حماروا حتى داروا هاد لاكولور. كل وحده كيفاش تبغي طيب لي سوفلي تاعها، انا نبغي كيما هكا. دوك نحل لكم وحده وشوفوها. شوفي كيفاش خفيف بزاف خفيف. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. اذا عجبتكم الوصفه ديروا لي جيم، وما تنساوش تابوني في لاشين تاعي يوتيوب وصفات اسيا وتدعموني. ان شاء الله هذا اول فيديو ليا ومازال كاين لي فيديو واحد اخرين ان شاء الله في وصفات اخرى. اللي عندها اي طلب اي وصفه نلبي كاع الطلبات ان شاء الله تخلي لي في الكومنتير. وتبقاو على خير.